ابو جاسم تقلع من بيته، انهج يعني انطرد بالعربي، عرفت لكن ما شلون؟ انهجيت، مو انهجيت. لا انهجيت. مو انهجيت. هجوك علي الحلال هجوك، وصار له يومين ثلاثة مهجلق بالشوارع، عرفتوا؟ عم يدور على بيت وما عم يلاقي بيت. بقى من المتابعين، هلا احنا بدنا نفطر، ها شايفين؟ هذا فطور صباحي. بسم الله ما شاء الله. وبدنا نروح ندور له على بيت، ماشي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بقى يلي بيعرف بيت للأجار حوالي سرمدة، حوالي أطمة، وين كمان؟ الدانا. الدانا، وين ما كان خيو، وين ما كان. بيت ثلاث غرف، بكفيك ثلاث غرف؟ بزيادة، تمام. ثلاث غرف ومنافع، عرفتوا؟ ابو جاسم بده شو اسمه؟ بده بسم بيت. الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تفضل شرف، قولوا بسم الله. بدي الشاي. شو الفطور اليوم؟ هي محمرة، عشان ما تقولوا ما قالنا شو الفطور. هي محمرة سورية، شايفينها؟ هي نحن بنحب ناكلها هيك مع البيض. وهي المحمرة مكدوس، لبنة، جبنة، زيتون، مربى، توت، مو؟ كراز. ورد، كرز، ورد. عفوا كرز. هذا الزعتر والله من الناصر جبته. مين بيعرف زعتر الناصر بحلب؟ من كم يوم انا رحت على حلب جبت زعتر ناصر، زيت زيتون، خيار، بندوره، تعرفوا انتو. وزيدكم من الشعر بيت ملح. ملح. تفضلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي احلى كاس شاي. جد شباب والله العظيم اكتبوا لي بالكومنتات، واللي بيكتب يا رب ضيفوها بال comment، اللي بيكتب يا رب ضيفوه. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. يلي بيعرف بيت يكتب لي بالكومنتات، ماشي؟ بيت يكون رخيص ما يكون غالي، يعني بيت دروشان لابو جاسم. اتكلنا على الله ونعم وحاولوا على الاتكال. فطور. والله حي رجال عمي ابو جاسم. هي المحمره هيك تعمل لها هيك، ها. حارة. انا قلت لكم بيض ومرتديلا، والله يمكن ما قلت لكم بيض ومرتديلا. حارة هاي؟ لا لا مو حد، يعني ربع، اقل من الربع حدوديه. الا الشباب ضبطوا لك بيت، هدول بيت متابعين. شباب، بيت متابعين ابو يحيى، متابعيني. بدنا بيت يساع الكل، احلى شباب. يعني ثلاث غرف صالون خيو، وعلى راسي عمي، والله يسعد لي قلبكم يا رب. هذا بجاسم الورد ضد الحراره والبرد. وحاولوا على الفطور. وعلى راسي 100 سلامه.